تعمل كابتن؟ يا زلمه دق على الباب اول شيء قبل ما تخش، بعدين تيجي بتحكي لي كابتن. كابتن شو اللي عملته انت؟ شو بتسوي انت اللي شو بتسوي؟ انا شو دخلني؟ شو بسوي؟ شو هاد كابتن لون احمر واصفر وزهري؟ استغفر الله العظيم، يعني ضروري اللي عملته هسه تيجي تفوت علي في الباب بدون ما تستأذن ولا تدق الباب، تتخرب علي الشغل اللي اشتغلته انا هسه كله، بدي ارد اعيده كمان مره. ساكت. خلاص يا كابتن حقك على راسي، والله اني اسف بس حب فضول يا اخي. شو حب فضول؟ انت بتعمل زي ام العروس، كل ما بداش اشتغل شغله بتخش لي بالنص. خلاص يا كابتن اسف، بس مشان الله شو اللي بتعمل فيه؟ هاي خلطه بتقضي على الفاش، عاملها راح تكون في الحلقه بشكل مفصل، وكيف نتخلص احنا من الفاش في هاي الحلقه، بس انت مستعجل دائما. خلاص يا كابتن. طب كابتن احتسب معي صار فاش. بس اذا انت صار معك فاش انا حلك عندي لحالي الي هيك شيء انت خاص بطلت فيني؟ تستحي على فكره. والله اني كبير انا يا كابتن. لف. شو هاد كابتن؟ لف. كابتن لا كابتن بخاف والله بخاف كابتن كابتن خلص كابتن يابا. كثير ناس بيعانوا من موضوع الفاش، خصوصا في فترة الصيف أول ما يظهر الحم بصير عند الناس المربين فاش. عادة احنا لما نيجي نقدم ايفوميك، وهذا دائما بنحكيه احنا للمربين اللي في عندهم في طيورهم فاش، وفي منهم بيحكي لك انا عندي فاش رئوي، في عندي انا فاش في الغرفة. بس انا سؤالي إلك، انت لما تيجي تعطي الطير ايفوميك، هل انت اعطيت وقاية كاملة للغرفة كاملة؟ انا بستخدم هاي الايفوميك، حاطها في قزازة تبعت الجوس تبعت السيجار الالكترونية، بستخدمها. كيف طريقة استخدامها؟ بتيجي زي القطارة، انا بحط نقطة على الركبة. بس في انا عندي موضوع اهم، وموضوع الخلطة اللي راح احكي فيها. اذا توفر عندك فاش في الاقفاص، استنوا، الكل بيعرف والكل بيسمع وكله على السوشيال ميديا ايفوميك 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 ايفوميك. طيب انا هسه بدي اعطيكم انا طريقتي الشخصية تجربتي الشخصية، بدك تستخدمها انت حر، ما بدك تستخدمها برضو انت حر. بس بعد مشروب الطاقة خليني بس ابلريك شوي. شبيك لبيك، هاي الخلطة بين ايديك صارت. هاي راح احكي عنها واعطيك شو تركيبات تافهة جدا، وانا عاملها بس للناس اللي مادياتهم ضعيفة، اللي مساعدة مني الهم، اللي ما مش مقتدر يشتري البودرة ويستخدمها للطيور. هي مش موضوع دكتور يا اخوان ولا موضوع، بس هي موضوع خبرة، وانت تعرف كيف سلوكيات طيورك، وتعرف كيف تشتغل يا اخوان، وتسأل غيرك عشان برضو تصير. في عندك انت بالسوق بكون عندك نوعين بودرة او عدة انواع بودرة، اللي هي بتخص الحشرات والعث، اللي هي فيها تركيب مثلا زي تركيبة الملاثيوم. في عندك منها تركيبة 50%، وفي منها تركيبة نص بالمية. الاثنين نقدر نستخدمهم، بس كيف نستخدمهم؟ عن طريق تجربتي الشخصية أنا راح أحكي لك هسه. اللي تركيبته 5 أنا بستخدمه للأرضيات مع شروط توضع فيها جرايد أو خلينا ورق مقوى على الصواني، بحيث إنه ما يصير تلامس بين الطير وبين البودر. أما اللي تركيبته نص بالمية بستخدمه في الأعشاش. لما نيجي نركب إحنا عش جديد نحط فيه اللبادة، منرش شوي في العش، منعفر شوي، ومنركب العش. ما راح يأذي الطيور ولا راح يأذي الفراخ. استنى شوي، أنا راح أحكي لك كيف برضو إذا كان عندك فاش كيف تتخلص منه، كيف تعقم طيورك. طيب شو فكرة أنا النص والخمسة؟ لما أجي أحكي عن نسبته 5، نسبة الخمسة نسبة قاتلة إذا صار في تلامس أو أكل الطير، لأنه السمية فيه عالية. أما النص سمية قليلة، عشان هيك ما بتأثر في الطير. لما نيجي إحنا نرش بأرضية القفص من المادة 5 اللي هي العيار 5، أنا عملت جدار تقريبا في داخل محيط القفص، وعملت له زي حصن بحيث إنه ما يتعايش فيه ولا نوع من الحشرات بسبب الريحة، وممكن يكون تلامس يجي من الأسفل. كمان لا تنسى موضوع الشبك الأرضية ضروري جدا، عشان الطير ما يحاول يسحب الورق اللي بنحطه إحنا بالأسفل. أنا بفضل إن يكون عندك فيه أرضية للقفاص كلياتها، على أساس تحمي أنت الورق، وما يقدر الطير إنه يشيل الورق هذا ويقعد يمزعه، ويضل محافظ على البودرة الموجودة تحتيها. فوكس، لا تشتري طير جديد وانت داخل الموسم، ولا تدخل طير جديد وانت شغال بالموسم. وفي حال شريت بطير جديد ولا جبت طير جديد، لازم يكون عندك ثقة الشخص، واذا مش ثقة بيحتاج لحجر مدة 2 أسبوع. بس وين المشكلة؟
فترة الأسبوعين بدك تقارن موضوع الإضاءة يكون زي ما كانوا شريته عشان ما ينزل غيار جزئي أو كلي. البيض يا إخوان في الحم، البيض يا إخوان في الحم بضرب بسرعة، فخفف الكميات. لما تيجي تعطي انت بيض ما تحطش بيضة مسلوقة كاملة، حط ربع عشان ياكلوها بسرعة وتنتهي. اثنين، إذا تواجد البيض لازم يتواجد معه موضوع التنظيف. إذا ما كان في تنظيف وكان في بيض بكل سهولة يطلع عندك فاش، وهذا راح يطلع بدرجات الحرارة العالية. الشيء الثالث اللي بدي أحكيه بخصوص البيض، البيض لو احنا بنيجي نسطح نص ونحطه في الحم ويكون عندنا في ودرجة حرارة عالية، أو مش في، مش شرط، راح تلاحظ بعد يومين في ريحة للبيض. اثنين، راح يطلع فيها دود، وهذا الدود مشكلته مشكلة، لأنه صار عندي أنا هون مكان فيه أمراض. يعني مش بس أمراض، يعني هذا الدود ممكن يتحول ويصير موضوع عندي مزرعة فاش من وراء البيض. فنستخدم بداله الإكفود أو نستخدم كميات بسيطة من البيض. نرجع نحكي موضوع التنظيف. التنظيف يا أخوان مستمر، وعشان تستخدم البودرة الفعيلة 5 ممكن تستخدمها أنت بعد كل أسبوعين مرة. خليني أخذ مك. طيب أجى علي ناس حكولي الحقني يا جيوسي، في عندي فش ومش عارف تخلص منه. هسا إذا كان عندك فراخ، نعتبر بشكل عام إذا كان عندك فراخ وإنت لحالك بتقدر تحلها. إذا ما كان عندك فراخ، في حال عندك فراخ، بشيل الفراخ من نفس العش، بجيب عش جديد، بحط لبادة جديدة، بحط مادة البودرة من اللي هي 0.5%، برجع الفراخ عليهم. هون إذا صار في تلامس بين الباودر وبين الفاش راح يموت إذا كان في إشي على الفرخ. خلصنا من هاي المرحلة، بتيجي عندنا مرحلة الزوج. نرجع نحكي موضوع الزوج، لازم نعفره بالباودر، بنمسك الطير راسه بهاي الجهة، بنعفر الطيور، بننظفها مزبوط بالتعفير، وبنحطها في مكان لحتى نكمل باقي الشغل. صار عنا هسه موضوع الأقفاص، ظلت عنا هسه بنبلش بالأقفاص، بنفكها أول إشي بنحطها بالشمس عشان نبلش نعقمها. بس قبل ما أعقم الأقفاص، الجدران يا أخوان الناس بتغفل عنه، ومكان الزوايا اللي في الجدران والخوازيق اللي بتكون من المسمار اللي داخله في الحيط مرات ممكن يكون جواتها فاش. أي مسمار بدك تضربه، إذا كان أنت عندك نظام أقفاص ومسامير في الغرفة، ضروري جدا إنك تيجي تسكره في معجونة عشان إذا كان في فاش ما يفوت جوا ويتعشش جوا ويصير يطلع بالليل. وإذا بدك تعرف كيف إنه عندك بغرفتك فاش، بتفوتس بالليل الساعة 9 لما الطيور تنام، تاخذ لوكس معك بتضوي على الحيط، بتلاقي عندك أسراب من الفاش ماشية وانت مش عارف. نيجي على القفاص هسا، بنفك القفص احنا، بنشيك على كل الزوايا كلياته، بنجيب سطل مي، بنحط فيه مادة، ممكن نستخدم الكلور، بنجيب فرشاي خشنة، بنفرك كل القفص بكل الزوايا بالمي والكلور. وشرط تنشفه بالشمس أفضل عشان عدو الفاش هو الشمس. فلما أجي أنظفه أنا هيك صار عندي القفص محمي. بعد ما خلص حماية القفص بحط البودرة والشبك فوقيه طبعا والورقة زي ما حكينا. هيك عندي أنا القفص جاهز، برجع الزوج عليه وبرجعه مكانه. أنا أنهيت موضوع الحيط، وأنهيت موضوع القفص، وأنهيت موضوع الزوج، وأنهيت موضوع الفراخ. فوكس. هسا بدنا نيجي على الخلطة اللي هي بسيطة جدا اللي راح أحكي لكم عنها. الخلطة وهي ثومة، سائل جلي، بخاخة فيها مي، مقدار تقريبا 250، ممكن تساوي لتر حسب كميتك انت. هاي الكزازة بعبيها مي تقريبا لهال، هو حكينا 250 تقريبا. ممكن نحطها اول اشي في وعاء، بعدين بنجيب سنين ثومة بنسطحهم بنحطهم في المي، وبتجيب 3-4 نقط سائل جلي وبتحطهم عليهم، تخلطهم مزبوط وبتتركهم لثاني يوم. بصير عندك الخلطة ثاني يوم لونها تقريبا عصفار. مع حبوب الثوم ما تشيلها ولا تصفي، خليها في البخاخة، حطها في البخاخة ورش على الزوايا أو على الأماكن اللي بتشعر أو بتحس إنه فيها فاش. وشوف إذا أنت جربت هاي الطريقة، رد علينا في الكومنت موجود عندنا على اليوتيوب، وحكينا تجربتك إذا كان في عندك فاش. ومعلومة للمزارعين كمان، بتعرفوا كلكم بتعرفوا المن،
لو صار عندكم مثلا زرعة فيها من، رش عليها منها، راح تقضي على المن، وراح ترجع زريعتك زي ما كانت. وأنا عن تجربة شخصية، وجربوها. بتمنى انكم استفدتوا من موضوع اليوم، وان شاء الله راح نقدم لكم محتويات جديدة بإذن الله تعالى. وبحب أعرفكم على حبيبنا شلاطة، وفي معنا شخصية ثانية راح نفرجيكم إياها، وراح يكون لهم محتوى إن شاء الله بإذن الله. وبدي أسلم عليكم، وقبل ما أسلم بحكي لكم السلام عليكم. خلينا نطمن على فزعة. يا فزعة، يا كابتن. كيف صرت؟ راجع يا كابتن. هذا لأنك ما بتسمع الكلام، واللي ما بسمع الكلام وما بحط لايك وما بيعمل شير راح نغزه إبرة.